الشعب المغربي اللي ما تديهاش في المؤخرة ديالو، وعلاش ما تديوهاش في راسكم؟ وديوها في راسكم شوية. تزوجتي لا تزرفتي، ما خصك باقي صغير، ما تزوجتيش وتالي يفوت عليك ال train ويفوت دين مو ال train. حسنتي شو اش كيدير راسو كيلفوله، شو ما حسنه ما والو. ما حسنتيش ماك اصاحبي مغوفل، واش فيك الاكتئاب؟ حسن اصاحبي وتقاد وكدا، ولا لبستي حوايج مزيانين نقيين خرجتي، وانت ديما تبقى تبوز علينا ويلي انت ديما فيك العياقه وكدا، خرجتي مكشتار. شو كيدير هاد بوزبال هذا؟ انت باغي طيح التيجيز، انت شو كيدير؟ شو شريتي طوموبيل ما عرفت منين جاب ديك الطوموبيل، اختو واقيلا خدامه في دبي ولا ما عرفتش الا عطاتو شرا ولا شرا كريدي، باين هذا وجه الفلوس، هذا كريدي. ما عندك والو، شو انت تبقى ديما بحال هكا، ما تبدل حياتك، ما وديوها في راسكم. وانا بغيت نبقى عريان، بغيت نبقى فقير، ما بغيت ندير والو، وانتوما مالكم؟